سلام البنات ونهاركم سعيد ومبروك. توجور نتمنى لكم الصحه والهنا. يا ربي يهنيكم ويسعدنا كامل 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 اللي يتفرج في هذا الفيديو، اللي ما يموش يتفرج فيه. حنا نطلبوا دعوه للجميع. اليوم كما راكم تشوفوا الزروديه هضرنا عليها في الفيديو اللي فات، وقلنا هي يعني راح تقلبك ملكه جمال. كاين اللي يقول سوني با فغي، وهي هي مليحه بزاف بزاف للبشره باسكو فيها بزاف لي فيتامين. واش راح نديرو حنا؟ نديرو لا بودر دو كاروت، يعني بودره الزروديه باش تخدموا بها لي ماسك تاعكم وتخدموا. راح نديرو بها دوكا ندير لكم كيفاه راح نتشيحوها. الفيديو الجاي راح نديرو اون كريم يعني اللي ما تفزدلكش، ما تخافيش تخدميها بالزروديه وما تخافيش، وراح تقلب لك وجهك مرايه بربي ان شاء الله. نحتاجو كما راكم تشوفوا اون كاروت ونديروها، ومن بعد نهضروا على بيان سور لي بيان في تاعها، انفان لي فيتامين اللي كاينين في هذه الزروديه. هذه راه مليح بزاف بزاف. كما تشوفوا بلي كونون برك ديروا هكا. هذه درتها لكم فكره باش في ساعه تشيح لكم زروديه تحطوها فوق الغادياتور، فوق نيمبورط كوا، فوق البوال، بصح يكون ا كونديسيون يكون غير بلا فيوز، واللي عندها غادياتور بيان سور هاي النورمال ليسونسيال تشيح. واني درتها لكم هكا باش في ساعه تشيح باسكو رانا في الشتاء. ديروها ولا تقصوا دي غوندال بيان سور، ولا كيما راكم تشوفوا تقصوها دي غوندال ويكونوا رقاق باش في ساعه يشيحوا لكم. انا ديجا راني شيحت باش ما يجيكمش الفيديو. انا راح نزيد نشيح هذه ونحطها نحتاجها. دروك انا راني شيحت من قبل. هنا كيما راكم تشوفوا هاد لي غوندال اللي درناهم، وهذا تاع لي كونوم اللي درناهم. راكم تشوفوا في ساعه اونفا ميم با نخليتها يعني تشي هكاك. واحد دارت لي 2 جور نهارين. هاكم تشوفوا كيفاه شاح. دروكا نرحيوها. ومام هاي ديزيدغاتي برك الماء برك اللي راح المنافع تاع الجزر هاي قعدت كيما راهي، ولي فيتامين ما تروح حتى حاجه. و لا بلوبار دو طون يعني كي نهزوا الفلاكون تاعنا تاع لا كريم 2 جور ولا 2 نوي، ولا نلقاو فيها مخدومه بليزاسيد دو فروي يسمى. هذو هما مش راح يديروا لهذاك، يشيحوا كيما راكم تشوفوا هكا ويديروهم. هذو هما اللي يسميوهم لي زاسيد دو فروي، يخرجوهم من الفواكه ولا من انواع الخضر والفواكه. وهاد لابودر هذه تاع الجزر نديروها في الكوماج، نديروها في لي ماسك، نديروها في لي كريم كيما راح نديروا بربي ان شاء الله. ورا هذا الفيديو هذا راح ندير لكم اون كريم اكيد راح تعجبكم. نديروها كوم يعني راكم تشوفوا فيها شايحه بيان سور. حنايا راح نديروها في بلاصه نظيفه ونعرفوا كيف نخدموها. نديروها ميم في لي بوري دو بيبي هذوك انفان حاجه كي تبغي توكلوها للولاد الصغار كيما نقولوا حنا العصيده ولا لي ليغوم. ما لقيتوش زروديه تجبدوا اون كويير وتحطوها لوليداتكم. في هذه هاي بلان دو فيتامين ويحتاجها بيان سور لو كور تاع لي بتي بيبي للنمو. نقدروا نديروها باغ اكزومبل اون بواسون، نديروا الماء ونديروا فيه هاد لا بودر نشربوها. هي مفيده بزاف لجسم الانسان. نقدروا نخدموا بها enfin لو صابون نقدروا نخدموا بها حوايج بزاف اكيد راح تعجبكم. وهاد الزروديه حكيت لكم في الفيديو اللي فات، ومعليش نزيدوا الذكرى تنفع المؤمنين. فيها بلان دو فيتامين، يعني باغمي لي فيتامين هذو اللي كاينين فيها عندنا لا فيتامين او، لا فيتامين بي او، لا فيتامين ا، بي 2، بي 3، بي 6، بي 12، ولا فيتامين سي اللي تبيض انفان اكليرسي لا بو، تخليها تبرق. عندنا كيما قلت لكم لا فيتامين او، فيتامين كا، لو بوتاسيوم، لو فير، لو كالسيوم، فيها بزاف لو فوسفور، لو مغنيسيوم، فيها بزاف حوايج. ولو كور تاعنا حباباتي يحتاج هاد لي فيتامين. ميم الكبار في السن مليح لهم لي فيتامين. دركا حباباتي كملنا الهضره وكملنا الشرح. نبدا دركا راح نرحيها لكم ونخبيوها في ان بوكال اون فير قزاز، ونخليوها للحاجه، سواء ناكلوها سواء نشربوها سواء نديروها ماسك غوماج واش بغينا. هذه هي لا بودر دو كاروت، بودره الزروديه اللي فيها منافع كبيره بزاف.
راكم تشوفوا كيفاه ولات تالمو ريحتها بزاف، ولات كيما نشا، هاي حتى لصقت في بعضها. وبيان سور تغربلوها في قماش هكا يكون، ولا عندك كيما انفيلتر تاع الكافوتيير ولا هذاك ثاني يصلح. دوك نعتهولكم ديروها يعني تعود بودغ بزاف باش كي نديرو بها لا كريم تاعنا راح تجيكم مليح، وديروها في لابو و اونفا والبيناتر في لابو، يعني تستفاد منها بزاف للبشره. هذا هو لو فيلتر اللي قلت لكم تاع الكافوتيير اللي عندها كيما كسينو انتي سي، برك هو يوفي بالغرض. لازمنا نقلبوها بودره حباباتي. وهذا هو الفيديو خلاص حباباتي. هنا استناو الحصه الجايه ان شاء الله، راح نديروا اون كريم اللي راح تعجبكم باباز دو زروديه، لا بودر تاع الزروديه. ونقول لكم السلام عليكم، نهاركم سعيد. وحباباتي ما تنساوش انفا تشتركوا في القناه، راني عندي عامين وكون نقول لكم برك لي زابوني انكرويابل تصدقوا، يعني تالمو راني ما طلعتش طول. سي بور سا يعني واحد يخدم وواحد ما يقول له يعطيك الصحه ولا فهمتوا كيفاه يسمى، راح اكيد راح يجي نهار وين قادر يحبس ما يكملش. لازم لي موتيفاسيون، لازم الاشتراك، ولازم لي لايك، ولازم سينو ما نعرف ليسونسيال. ربي يهنيكم وكل شيء على ربي سبحانه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.